جرنا منها ما بسبب شايل السابع، جرنا منها لزمنا من التعور، جرنا منها، جرنا منها ولا وجع من عوايبي، وصقر الدنيا مو مالت قباحة، الدنيا مو مالت مو مالت مو مالت مو مالت قباحة، الدنيا مالت تسوي زين، وتشوفه امس يمك تلتفت وفلان وين، الدنيا مو مالت مو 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 يا مو مالت قباحة، الدنيا مالت سوي سوي زين، وتشوفه امس يمك تلتفت سجاد وين هو شاله النشامه، وين ابو قلب الحنين يولك يولك شالوا النشامه وين امراضي، وين ابو قلب الحنين، السلف منطور بمنهم واحنا كنا مبنيين، السلف منطور بمنهم واحنا كنا مأمنين، ومن تطب البيت ظلمه وبالغرف تسمع ونين، والله من تطب البيت ظلمه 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 وبالغرف تسمع ونين. انا خادم بس اربط موسى طلب هذا الزلمة على الشيخ محمد الشغامبي، وصلنا هو الله يعز. نحيل الجسد بيه وصار بيه رضاض، ويا ابن اللي وقف يوم اللي يصير ركاب، بعد خالك نحيل الجسد بيه محمد، نحيل الجسد بيه وصار بيه رضاض، يا ابن الوقف وقفه وما رضى بركام، حط حط ايده حط ايده حط ايده حط ايده على عينه وشمر الضباط، حط ايده حط ايده حط ايده بعيونه حط ايده بعيونه وشمر الضبايات. سجاد ها انت ويا الموت تنشز، ولو مو شبهاي انت ويا الموت تنشز، ولو مو شبهاي انت ويا الموت، ولو مو شبهاي انت ويا الموت. ما هم يتعنون والله يتعن عداء، ما هم يتعنونه، واسد يخزل اسد ربعه يوصفونه. والله رحمة الله على ابو الاسد. اي والله والله يتعنى عداء، ما هم يتعنونه، واسد يخزل اسد ربعه يوصفونه، وبيوم الكون تخلص صدت عيونه. والله بيوم الكون تخلص صدت عيونه، حان نص من كفك صاح حان نص من كفك صاح حان نص من كفك صاح حان صاح حان صاح حان نص من كفك.